السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الدكتور أحمد عبد اللطيف الطبية، صحتك تهمنا. هنتكلم النهاردة عن موضوع مشكلة تثير القلق والخوف عند كتير من الناس إذا حصلت لهم. ممكن تشير إلى مشاكل صحية بسيطة أو متوسطة أو شديدة، اللي هي خروج الدم من الفم. فهنتكلم أول حاجة إزاي هفرق إن الدم ده جاي من مصدر من الفم نفسه أو من الجهاز التنفسي. إزاي أفرق بين الاتنين. بعد كده هنتكلم عن الأسباب الشائعة للجهاز التنفسي وأسباب النزيف أو نزول الدم من الفم، بأسباب خاصة بأمراض الفم واللثة والأسنان، وأسباب خاصة بالتهابات الجيوب الأنفية، قبل ما ناخد التفاصيل بتاع أسباب نزول الدم بقى من الجهازين التنفسي وممكن أجهزة الدم الأخرى. فهنتكلم عن بعد كده أسباب خروج الدم عند الاستيقاظ أول ما نقوم من النوم. أسباب خروج الدم بدون كحة، يعني دم بينزل من غير كحة. أسباب نزول الدم مع الكحة، وبعد كده أسباب نزول الدم في أي وقت ملوش علاقة بوقت معين، وأسباب خروج الدم أو نزول الدم عند الأطفال خصوصا. هنتكلم في كل ده على الأسباب بتاعتها بالتفصيل شوية، وهنذكر بعض الأعراض اللي بتبقى مصاحبة لنزول الدم. بعد كده بنتكلم عن المضاعفات مع نزول الدم من الفم، وامتى يجب استشارة الطبيب، وايه الفحوصات اللي هو يقدر يعملها لنا، وبعدين طرق العلاجات المختلفة هنتكلم عليها بتفصيل شوية. نرجو في البداية اللي ما عملش اشتراك في القناة رجاء يعمل اشتراك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لاكتر عدد من حبايبكم واصحابكم وقرباتكم واضغطوا على زر الجرس وتقطعوا توصلكم كل اشعارات. ندخل في الموضوع على طول. ازاي اعرف ان مصدر الدم النازل من الفم ده جاي من الجهاز التنفسي ولا جاي من الفم نفسه؟ من شكل الدم. لو كان جاي من الجهاز التنفسي بيبقى على شكل فقاعات لزجة، لأنه بيبقى ممزوج بالهواء والمخاط اللي موجود في الرئتين، ولونه بيبقى ما بين بني لأحمر فاتح. بينما الدم اللي هو جاي من الفم ده بيكون أخف الملمس بتاعه وأقل لزوجة، ولونه قريب للدم الطبيعي أو الدم الصافي. الأسباب اللي هي بتاعة الجهاز التنفسي اللي بنسميها بصق دم على شكل سعال، بتتطور على حسب الفترة الزمنية وكمية الدم اللي صادر ليها. ممكن يكون أسبابها إصابات في الصدر، أو استنشاء جسم غريب في الجهاز التنفسي بيستقر فيه، أو إصابة في شريان الرئة، أو تليف كيسي، أو سرطان الرئة، أو تجلط الدم في الرئة، أو مرض السل. فطبعا الطبيب بيعمل لنا فحوصات بالمنظار عشان للحنجرة والقصيبات الهوائية، وممكن ياخد خزعة من الرئتين، وممكن ياخد استئصال اللوستين عشان يحللهم كده، وبيعالج على حسب السبب بعد كده. وعموما بالنسبة لأمراض الفم واللثة والأسنان ممكن تكون حاجة بسيطة، مجرد الضغط على الأسنان، أو ممكن يكون التهاب في اللثة أثناء تفريش الأسنان، والتهاب في دواعب الأسنان. ممكن يكون سرطان الدم، ممكن يكون نقص فيتامينات، نقص الصفائح الدموية. فطبعا بيبقى أمراض اللثة بتبقى كمان فيها أمراض أسباب وراثية وأسباب هرمونية وأسباب مرضية. فطبعا بنخلي أو بنوصي الحاجات اللي بتحصل دي بتنظيف الأسنان بمعجون بيحتوي على فلورايد 3 مرات في اليوم، واستخدام الخيط مرة على الأقل في اليوم. كمان مراجعة طبيب الأسنان مرتين في السنة، وبعض ممكن جراحات نتخلص من التكلسات بتاعت اللثة أو تنظيف الجير يعني. ممكن يحصل لا إراديا نزول دم عند الاستيقاظ، خصوصا في حالات النزف الشديد بتاع الأنف، نزيف الأنف لما نيجي ننام
فبيتنقل الدم لأعلى الحلق ونبلعه، فممكن ينزل عند الاستيقاظ من النوم، خاصة في حالات قلنا النزيف الشديد. ف كمان التهابات الجيوب الأنفية ممكن يخرج دم من الفم نتيجة ويعمل أعراض زي صداع أو ألم أو صعوبة في التنفس أو نزيف من الفم والأنف أو نزيف حتى من الأذن، ونزيف الأنف عند الاستلقاء بيتنقل لأعلى. ده اللي هو الأسباب العامة. كمان بالنسبة للأسنان لازم ننظف الأسنان بتاعتنا، وفي حالات النزيف الشديد لازم نراجع الطبيب اللي بيعمل لنا فحوصات للدم وتعداد للصفائح الدموية. وفي حالة سرطان الدم طبعا بيبقى محتاج دكتور أورام علشان يبقى في علاج إشعاعي أو علاج كيماوي أو الاثنين مع بعض. طيب نيجي بقى للأسباب الخاصة بقى. أسباب نزول الدم من الفم عند الاستيقاظ، واحنا اتكلمنا على نوع واحد اللي هو كان نزيف الأنف. بعد كده خصوصا لو الشخص بيعاني من أمراض مزمنة شائعة في الجهاز التنفسي، فممكن يكون كمان إصابة لباطن الفم، يعني تبقى جروح أو في قرح في الفم، أو إذا ما احنا قلنا التهابات اللثة والنزيف بتاع اللثة، أو استخدام الفرشة الخشنة والإصابة باللثة أو خيط الأسنان استخدمناها بقوة، فممكن لما يقوم من النوم يحصل له النزيف. كمان ممكن يكون السبب التهابات تنفسية أو هضمية، زي التهابات هضمية زي التهابات المريء والمعدة، والالتهابات التنفسية زي التهابات اللثين والشعب الهوائية والالتهاب الرئوي. كمان ممكن يكون نتيجة الإصابة ببعض الأمراض المزمنة زي توسع القصيبات الهوائية، زي ضيق أو انصمام الرئتين، زي ضيق الصمام الميترالي، زي سرطان الرئة وسرطان المعدة. كمان ممكن يكون بالسعال الحاد أو السعال المزمن من الكحة الشديدة نفسها تضر الحلق وتسبب النزيف اللي هو يقوم من النوم يلاقي فيه دم بينزل، ونتيجة كمان ضرر للشعب الهوائية بيبقى فيه سعال مصحوب بالدم. كمان في أسباب تانية ممكن تكون استخدام أدوية زي أدوية السيليوم، كمان استنشاق جسم غريب أثناء النوم، كمان ممكن يكون مصاب بسعال طول الليل فيجمع الدم ويقوم لما يستيقظ من النوم يخرج الدم من الفم. طيب فيه أسباب خروج الدم من الفم بس من غير كحة، بتبقى أمراض تانية اللي هي زي التهابات اللثة، بيبقى فيه احمرار وتورم نتيجة تراكم الجير على الأسنان، واللثة بتبقى حساسة لأي مكون، وخصوصا لما نيجي نعمل تفريش للأسنان ولأي حاجة حمضية. كمان بتعمل ألم في اللثة وخروج الدم. فطبعا لا يجب ان احنا نهمل الالتهابات بتاعت اللثه ديت سواء كانت خفيفه او شديده. تاني سبب اللي هو تقرحات الفم. تقرحات الفم بتبقى مؤلمه في محاوله ازالتها، فممكن والشخص عاوز يعني بيحكها عاوز يشيلها ممكن يحصل التهاب ونزيف. والتقرحات ديت ممكن نتيجه قرحه بالاصابه خفيفه كمان، او ممكن تكون نتيجه جرح في الخد زي الشخص اللي بيعض الخد بتاعه وهو من غير وهو بياكل، او لا اراديا حصل عضه باسنانه على الخد بتاعه من الداخل، او نتيجه التنظيف بفرشه قاسيه او معجون اسنان غير مناسب، او نتيجه نظام غذائي سيء، او نتيجه حاجه حساسيه للاطعمه الحاره، او اضطرابات في الجهاز المناعي، او كده. فدي خروج دم من الفم بدون سعال او بدون كحه. طبعا من اشهر الاسباب اللي هو بيحصل اثناء مرض الربو، اثناء النوبه الربية او بعد النوبه الربية بنلاقي الشخص بينزل دم من الفم وهو ممكن يكون كمان غايب عن الوعي. كمان من اسباب خروج الدم من الفم بدون سعال امراض في الرئه ما بتعملش الكحه الا في بعض الحالات، زي الانصمام الرئوي او انسداد الاوعيه الدمويه في الرئه،
فبيبقى فيها ألم في الصدر وضيق نفس. أحيانا بيبقى فيها كحة شديدة ومصاحبة للربو. ده الأسباب اللي هي بتبقى خروج الدم مع كحة، اللي هو انصمام الأوعية الدموية في الرئة، وانسداد التروية اللي ممكن يعمل جلطات للرئتين، فممكن يحصل الكحة والدم بينزل. كمان الانسداد الرئوي ممكن يعمل سعال وفيه بلغم مع الدم. ممكن التهابات القصيبات المزمن وده. كمان الإصابة بالسرطان، سرطان الفم أو في اللثة أو اللسان أو سقف الحلق أو في الخد، أو سرطان الحنجرة والبلعوم، أو سرطان الدم في الدم ونخاع العظام، أو سرطان الرئة مع أعراض كحة مزمنة وضيق نفس وصفير، يحس بصدره بيصفر لما يجي يتنفس. كمان ممكن تكون الأسباب بتاعة خروج الدم من غير كحة، اللي هي إصابة في الفم أو الحلق أو الصدر نتيجة ضربة قوية في الفم أو عضة أو شيء صلب، أو تقرحات في الفم، أو أمراض اللثة والنزيف، أو ممكن يكون أمراض في الجهاز الهضمي زي القرحة بتاعة المعدة والاثنى عشر، أو الالتهابات اللي موجودة في الاثنين، أو ممكن يخرج دم مع البراز، أو يخرج دم مع البلغم من غير كحة، أو مشاكل هضم في الطعام. ممكن كمان إصابة الصدر بضربة بتعمل كدمة في الرئة، فده طبعا بيبقى فيه مخاط ملطخ بالدم، وده اللي بيبقى معاه سعال، بيبقى كحة معاه. كمان دم مع الكحة التهابات العدوى بتاع دخول جسم غريب سواء بكتيريا أو فيروسات، فبيعمل مخاط ملطخ بالدم، والتهابات الشعب الهوائية والالتهاب الرئوي. الالتهاب الرئوي بيبقى فيه سعال ببلغم أصفر أو أخضر دموي، وألم في الصدر وحمى. السعال أكثر من 8 أسابيع بيعمل تهيج لجهاز التنفس العلوي وتمزق الأوعية الدموية، فممكن يسبب سعال في الدم، سعال في دم أو مخاط دموي. كمان التهاب اللوستين ممكن يعمل نزيف في حالات شديدة، في الحالات النادرة. كمان مرض الضرن أو السل والأدوية اللي هي مضادة للتخثر بتعمل سعال فيه دم ونزيف للأنف لا يتوقف، وممكن تقيؤ دم. كمان مرض الانسداد الرئوي للرئة اللي هو بيعمل انتفاخ الرئة، بيحصل فيه ضيق نفس والتهابات تنفسية متكررة وصفير وسعال مستمر وكحة مزمنة وبلغم أصفر وضيق نفس وضيق صدر. كمان التليف الكيسي ده بحالة وراثية لأشخاص بيكون عندهم صعوبة في التنفس والصفير، والتهابات في الجيوب الأنفية المتكررة، ونزلات برد متكررة، وسعال مستمر مع مخاط كثيف. العدوى بالنسبة للرئة الشديدة ممكن تؤدي للحياة، وممكن تنتشر لأماكن في الجسم، ويبقى فيها كحة مع دم بينزل في الفم. كمان ممكن يكون سرطان الرئة بيدينا أعراض زي السعال المستمر وألم في الصدر وسعال في الدم أو بلغم دموي وضيق نفس وتعب وبحة صوت وفقد الشهية والتهابات مستمرة. كمان ضيق الشريان التاجي ممكن يعمل صعوبة في التنفس وضيق نفس وعدم راحة في الصدر وخفقان في القلب وسعال في الدم وإرهاق ودوخة. كمان دي سبب خروج الدم من الفم مع عند الأطفال اللي هو الإصابة بالعدوى زي التهاب رئوي أو سل أو التهاب في الشعب الهوائية. كمان ممكن يكون الإصابة بأمراض القلب، ده سببين رئيسيين. ممكن حتى بشكل عرضي بدون أي مرض يحصل خروج دم مع الفم في الفم عند الأطفال. نيجي بعد كده لل امتى بنستشير الطبيب وامتى بنروح له ونكشف عنده ونعمل الفحوصات بتاعتنا. اول حاجه لما يخرج دم من الفم بنزول بكميات كبيره، خصوصا في حاله الاصابه بجلطات الدم او بناخد علاج لبعض المشاكل الصحيه. كمان في حالة ظهور أي أعراض مصاحبة زي ألم في الصدر أو نزول دم مع البول أو البراز أو شعور بدوخة أو ضيق نفس أو حمى
أو خسارة الوزن بصورة سريعة، فلازم نكشف عند الطبيب. الطبيب يعمل لنا التشخيص بعد الفحص الطبي أو الفحص البدني. فالطبيب المختص بيعمل بعض الفحوصات، زي بيعمل أشعة مقطعية للصدر، يعمل تصوير بالأشعة السينية عشان يكشف عن إصابات أو وجود سوائل في الرئتين، يعمل تصوير للرئتين بنظائر المشعة، ممكن ياخد خزعة من الرئة بالمنظار، ممكن فحص تنظير قصيبات أو قصبات الهوائية من خلال تمرير أنبوبة مرنة من الأنف أو الفم عشان نتأكد من سلامة الممرات الهوائية. كمان ممكن يعمل تحليل دم، تعداد دم كامل، ممكن يفحص البلغم ويحلله ويشوف النوع مقاومة المضادات الحيوية، حساسيته ليها عشان يكشف الإصابة بالعدوى. ممكن يعمل تحاليل عشان تخثر الدم، الاي ان ار والبروثرومبين تايم والكلوتينج تايم. وممكن يعمل تصوير بالسي تي، التصوير المقطعي المحوسن للاوعيه الدمويه اللي بيحدد كيفيه تدفق الدم للرئتين. ممكن كمان يحتاج تحليل بول يشوف اذا كان دم بينزل في البول ولا لا، عشان بعد كده العلاج بيبقى على حسب الموجود. طيب المضاعفات اللي بتبقى مع خروج الدم من الفم، اللي هو ممكن يحصل تغير في مستوى الوعي، ممكن يحصل دوخة، ممكن يحصل مشكلات في التنفس، ممكن يبقى فيه ألم شديد في البطن، ممكن يبقى فيه قيء دموي أو مادة كده، ممكن يبقى فيه ضعف عام للجسم. طيب نيجي لطرق العلاج. لو خروج دم من الفم، طرق العلاج في الحالات الالتهابية بناخد الاسترويدات، وفي الالتهاب الرئوي والسل بناخد مضادات حيوية. في حالات النزيف أو في جلطة يبقى بنستخدم المنظار تنظير قصيبات، أو بنعمل انصمام بالقسطرة ونحط لفافات معدنية أو شرايح كيميائية أو سنجية أو جيلاتينية عشان تقفل مصدر النزيف اللي بيحصل. كمان ممكن الشخص يحتاج إلى نقل دم أو منتجات الدم. لو في سرطان بياخد علاج السرطاني أو الكيماوي أو الإشعاعي. كمان ممكن نلجأ لجراحات، بنشيل الجزء الثالث من الرئة أو نستأصل سرطان، أو إذا كان في نزيف شديد ومستمر ممكن نتدخل جراحيا. كمان طرق العلاج بنستخدم مثبطات السعال. بالنسبة للالتهابات الفيروسية ممكن ناخد مضادات فيروسية. ممكن زي ما احنا قلنا علاجات السبب، يعني خصوصا لو فيه بلغم مع فقد الشهية، بنشوف السبب الأول عشان نعالجه ونعمل فحوصات بتاعتنا ونعرف السبب بتاعها. طبعا الهدف بتاعنا الأول اللي هو نوقف النزيف. تاني هدف اللي هو نمنع الدم ان هو يوصل للرئتين، وبعد كده بنعالج السبب الكامل، بنعرف السبب. طبعا لو سعال بكميات كبيره بنوقف النزيف الاول ونوصل للدم. طيب كمان ممكن يكون العلاج لو بسيط زي تهيج الحلق مثلا نتيجه كحه شديده، يبقى بياخد اقراص مص الحلق وادويه مضاده للسعال. واذا كان في التهابات او عدوى بنعمل اجراء فحوصات لسبب العدوى عشان نعطي له العلاج المناسب. لو في بكتيريا بياخد مضاد حيوي، ونعمل اختبارات حساسيه لمضادات التحسس ليها عشان نختار انسب علاج او مضاد حيوي مناسب. لو نزيف شديد لازم يكون في المستشفى عشان ممكن يحتاج جراحه صمام الاوعيه الدمويه، ولازم نستشير طبيب مختص يعمل الفحوصات ويوصف الدواء المناسب. كمان لو طبعا السعال شديد لفتره طويله بياخد مثبطات السعال، والحاجات اللي احنا قلنا عليها بالتهابات اللسان لعدوى فيروسيه ياخد ادويه بتاعه الفيروسات او مضاده للفيروسات. كمان بالنسبه للاسنان تنظيف الاسنان وغسول الفم، ونراقب حالات النزيف، ولو رجع النزيف نراجع الطبيب يعمل لنا فحوصات نقص الصفائح الدمويه
وفحص الدم. وفي حالة سرطان الدم بياخد علاج إشعاعي أو كيماوي أو الاتنين مع بعض. وفي حالات أمراض اللثة بأي سبب بنراجع طبيب الأسنان ونستخدم الخيط والمعجون بطريقة كويسة، وممكن نتخلص من تكلسات اللثة عند طبيب الأسنان. بكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لاكتر عدد من حبايبكم واصحابكم واخواتكم، وضغطوا على زر الجرس وضغطوا على كل توصلكم كل اشعاراتنا، واكتبوا لنا في التعليقات المواضيع والاسئله اللي عاوزين نجاوب عليها. ونتمنى الصحه والعافيه للجميع. اللي ما اشتركش في القناه رجاء يعمل اشتراك. والسلام عليكم.